Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. L'univers plus de la physique-chimie de la première année d'enseignement collégial international. Donc aujourd'hui nous avons une nouvelle leçon intitulée le modèle particulier de la matière. يعني النموذج الدقائقي ديال لا ماتير. دونك سابقا في الدروس السابقة كنا كنتكلموا على لا ماتير ولكن داكشي اللي كنشوفو بعينينا. يعني عطينا الخصائص ديال ليطا سوليد ليطا ليكيد ولكن سويفون داكشي اللي كيبان لينا بالعين المجرده. ولكن دابا في هاد لا لوسون هادي غندخلوا في التفاصيل، يعني غندخلوا في شي حاجه اللي ما كنشوفوش، شي حاجه اللي هي انفيزيبل، شي حاجه اللي انفينيمون اكستريمومون بوتي. دونك هذا هو الفرق بين هاد لا لوسون ولي لوسون اللي دازو. دونك on va commencer par le modèle particulier. Je pose la question: comment pouvons-nous présenter la matière? Donc la matière كيفاش نقدروا نمثلوها. Donc on peut غادي نحطوا واحد la proposition. On peut la présenter ou la représenter sous forme على شكل sous forme d'un modèle particulier. يعني بحال لي لا ماتيير غادي نقسموها نجزئوها حتى تصبح داك الدقائق نتاعها غير قابله للجزء باش نعرفوا مناش كتكون هاد لا ماتيير وشنو هما الخصائص ديالها او نيفو ديال هاد لو موديل particulier. Donc on va passer à j'analyse un document. Donc la matière est constituée de milliers de particules. يعني المادة تتكون من آلاف الدقائق très petites، دقائق صغيرة. invisible. Donc هنايا لاحظنا بأن هذه خاصية ديال هذا النموذج الدقائقي. ثم invisible يعني ما كتشافش العين المجردة. إلا بغينا نشوفوها خصنا دي ميكروسكوب، خصنا أجهزة اللي غادي تساعدنا على ذلك. pour représenter les particules on utilise des formes arbitraires. إذا باش كنمثلو هاد المادة كنستعملو دي فورم اربيترير. مثلا بحال هاد النموذج هذا استعملو مثلثات، ولكن كاين واحد اخر مثلا غادي يستعمل مثلا دي بتي سيركل، كاين اللي غادي يستعمل مثلا دي بتي كاري، كاين اللي غادي يستعمل دي كارو اتسيتيرا. دونك ليسونسييل هو اننا كناخذوا دي فورم اربيترير. باغ اكزومبل هما عطاونا دي فورم دي بول، des triangles, des cubes, etc. Le document ci-dessous, est un modèle qui représente un corps. إذن هذا واحد لو موديل كيمثل واحد الجسم constitué de la même matière. إذن شنو يعني فاش كنقولوا la même matière هذه c'est très important في هذه الحصة هذه. La même matière c'est un corps pur، يعني ما مخلطش. بحال مثلا هذا الماء او هذا الحديد او لا شي حاجه، المهم واحد لا ماتير يعني بور خالصه ما فيهاش شوائب، ما فيهاش عناصر اخرى غير ديك لا ماتير. دونك انطلاقا من هاد لانتروداكسيون غادي نمشيو نجاوبوا على لي كيسيون. دونك شوازير parmi les propositions suivantes، يعني عطاونا اقتراحات غادي نختاروا منها celle qui caractérise la matière de ce corps. انطلاقا من le modèle particulier. دابا حنا كنتكلموا على لي كاركتيرستيك ديال لا ماتير ولكن على مستوى الدقائقي، ما كنتكلموش على المستوى الماكرو الكبير اللي شفناه بالعين المجرده، هذاك موضوع انتهينا منه. دونك دابا هذا الجسم هذا اللي شفناه في الصفحه السابقه، لي بارتيكول qui constituent la matière sont identiques. واش هما بحال نرجعوا نشوف. دونك كنلاحظوا بان ils sont identiques، يعني ان هذا الجسم il est pur. لو كان ما كانش pur كيمكن نلقاو هنا مثلثات ومربعات الا كان كيتكون بجوج ديال لي ماتير.
الى لقينا مثلا مربعات ومثلثات ودوائر اتسيتيرا، دونك كيتكون بزاف ديال لي ماتيير. دونك هنا بيسك هو بور، دونك هادي سي فغي، دونك سون ايدونتيك، دونك الدقائق ديالو بحال بحال. سون ديفورمابل. شنو هي ديفورمابل؟ يعني داك المثلث هذاك واش نقدروا نكسروه مثلا ويعطينا بحال هكا، بحال هكا، دونك امبوسيبل، ما يمكنش نكسروه. لان فاش كنقولوا نموذج دقائقي سيتادير صافي وصلنا لا ليميت، ما بقالناش نديفورميو، وبالتالي هذه سني با اون كاركتيرستيك ديال هاد لي بارتيكول هادو. سون ديفيرونت، حنا قلنا هنا سون ايدونتيك، اذا ما يمكنش نقولوا سون ديفيرونت، اذا ما نقولوش مختلفين، حيت قلنا بانه سون ايدونتيك. سون انديفورمابل. ديفورمابل انديفورمابل. انديفورمابل سيتادير ما نقدروش نكسروا داك الدقائق وتعطينا نماذج اقل، وبالتالي هذه سي جوست. سوبريز. سوبريز يعني كتكسر. سيكونت انسيكابل يعني كنقولوا سوبريز، واش هاد الدقائق دونك هنا اكسكوزي موا ماشي ديفورمابل، ماشي هي كتكسر، هذه هي السوبريز. ديفورمابل مثلا هي على شكل مثلث وحنا ردوها هكا، امبوسيبل، هذه هي ديفورمابل يعني قابله للتشويه. دونك هنايا كنت يعني تخلطات ليا شويه مع كاسي. دونك هنايا سوبريز هي اللي كاسي، كتكسر وتعطينا جوج اجزاء، دونك وبالتالي il ne se brise pas. دونك الجواب الصحيح هنا il ne se brise pas. اذا نعاودو، سون ايدونتيك يعني بحال بحال، سون انديفورمابل يعني ما كيتشوهش، الدقيقه كتبقى هي ما يمكنش تشوهها. نو سو بريز با يعني ما كتكسرش. دونك هذا بالنسبه لهذا الاخر. دونك غادي نمشيو لجو روتيان. لا ماتيير اي كونستيتويي دي بارتيكول اكستريمومون بوتي، يعني دقائق صغيره جدا. انفيزيبل، حنا قلنا بان هذا الشيء ما كنشوفوش بالعين المجرده، ولكن العلماء هما اللي قدروا يوصلوا لهذا الشيء ويكتشفوا بان هذا هو المكون ديال لا ماتيير. اذا انفيزيبل على نو يعني غير مرئيه للعين المجرده. علاش كيقولوا العين المجرده؟ باش ما نقولوش حنا انفيزيبل كومبليتوم، لا، كان كنشوفوها ولكن الا استعملنا دي زاباغاي. هادشي علاش كيزيدوا على نو. انديفورمابل غير قابله للتشويه، اي كي سو نو بريز با يعني ما كتكسرش. هنا ما تكلموش على ايدونتيك. علاش؟ لان خلاو حتى يتكلموا عليها بوحدها، لان هاد ايدونتيك خاصه بلي كور بور. ايدونتيك خاصه بلي كور بور. الا كان عندنا الجسم خالص، ماذا نعنيه بخالص؟ يعني ما فيه غير ماده وحده. في هذه الحاله لي بارتيكول سون ايدونتيك. دونك فوالا بالنسبه لهاد لا بارتي. غندوزو لدوزيامون représentation des états physiques de la matière. دابا غادي نحاولوا نمثلوا الحالات الثلاث ديال الماده انطلاقا من هذا النموذج، انطلاقا من هذا لو موديل بارتيكولير. غادي نمثلوا لا ماتيير في الحالات الثلاث نتاعها. دونك comment peut-on représenter les différents états avec le modèle particulier؟ اذا هنايا مثلا غادي حنا غنحطوا بروبوزيسيون على حساب واحد لا بروبريتي. دونك بالنسبه ليطا سوليد، ثم ليطا ليكيد، ثم ليطا غازو، كل وحده غادي نتكلموا كيفاش نقدروا نمثلوا لي بارتيكول. اذا كيفاش هما لي بارتيكول بالنسبه ليطا سوليد؟ مثلا لي بارتيكول sont très proches. Donc très proches يعني انهم متقاربين بزاف. بالنسبه ليطا ليكيد غادي نقولوا بروش، ما نقولوش très proche. غادي دونك لي بارتيكول سون بروش، ما نقولوش très. بالنسبه ليطا غازو غادي نقولوا très éloigné. très éloigné يعني انهم متباعدين لي بارتيكول، ولهذا
كتلقاهم هاد الشيء علاش كتلقى الغاز كما غادي نشوفوا في عنده الخاصيه ديال لا كومبريسيبيليتي et l'expansibilité. دونك غادي نمشيو هادو سو سون دي افتراضات. هناك امور اخرى بالنسبه لي بارتيكول ديال لو سوليد سون ايموبيل كيتحركوش. بالنسبه لو ليكيد يعني كيتحركوا ولكن شويه. بالنسبه للغاز ils sont agités كيتحركوا بواحد السرعه لي بارتيكول تاعهم. دونك غادي نمشيو للجاناليز. Les documents ci-dessous représentent les modèles particuliers des trois états. Donc دابا من خلال داكشي اللي تكلمنا هنا شنو كنلاحظوا هنا les particules sont très proches متقاربين بزاف. كاينش l'espace ما كاينش لو فيد بزاف. بالنسبه لليطا ليكيد سون بروش ولكن كاين شويه ديال لو ليكيد كاين شويه ديال لو فيد كاين شويه ديال الفراغ. ولكن فاش كنمشيو لليطا غازو كنلقاوهم مشتتين يعني كاين بزاف ديال هادشي علاش لو غاز الي كومبريسيبل. لو غاز انه قابل للانضغاط. علاش؟ لان فاش كنضغطوا بالمكبس هاد لي بارتيكول كيتقاربوا من بعضياتهم لان كيلقاو فين. ولكن فاش كنديروا لو ليكيد ما كيلقاوش فين يتقاربوا. خلاص لو سوليد امبوسيبل. دونك من هنا غادي ندوزو لاباج سيفون. دونك هنايا عندنا واحد لا كيسيون كومبليتي لي فراز سويفونت en utilisant le vocabulaire suivant. دونك بروش. اذا هنا قبل ما نمشيو نملؤوا هاد لي فراغات غادي نعطيو كل ايطا حيت هنا كيتكلموا على ليطا سوليد وهنا كيتكلموا على ليطا ليكيد وفي الحاله الثالثه كيتكلموا على ليطا غازول. دونك حنا قبل ما نمشيو نملؤوا الفراغات غادي نمشيو عارفين شكون هما لي بروبريتي ديال لو موديل بارتيكولير ولا لي بارتيكول ديال كل ايطا. بروش شكون هو اللي قلنا عليهم سون بروش؟ دونك سي ليطا ليكيد. دونك هنا لاحظوا كاين بروش وكاين تري بروش وكاين الوانيي. اذا شكون لي بارتيكول سون بروش؟ سي ليطا ليكيد. بالنسبه ليطا سوليد سون الوانيي متباعدين بزاف. وبالنسبه ليطا غازو باردون دونك ليطا غازو هما اللي الوانيي وليطا الاولى اللي هي سوليد هما اللي تري بروش. دونك حنا عرفنا هاد لي بروبريتي يعني ان هاد الصفره خصها تجي هنايا. خصنا نقلبوا لها لا بلاصتها هنا. هذه خصنا نقلبوا لها لتحت وهذه في لوطا ليكيد لانها خاصيه. بالنسبه للاوردوني وديزوردوني. دونك اوردوني وديزوردوني هادو شكون اللي هما اوردوني؟ بيان سور ليطا سوليد اللي هما مرتبين هما ديال ليطا سوليد. ولكن ديال ليطا ليكيد وليطا غازو ils sont désordonnés خاصة ليطا غازو. إذا ديزوردوني غنعطيوها ليطا غازو وهنايا كنعطيوها كذلك ليطا ليكيد. دونك عندنا كومبريسيبل و اكسبونسيبل. هاد ليطا ديال هاد الحالة ديال من هادي ديال ليطا غازو. دونك ليطا غازو دونك اجيتي شكون هما اللي اجيتي؟ لي بارتيكول ديال ليطا غازو. فورم بروبر. دونك هاد لا فورم بروبر عند من كتكون عند ليطا سوليد. فوالا دونك هنا حاولنا اننا لي بروبريتي نحاولوا نبينوهم باش يجينا ساهل اننا. وهنايا راهم ناسين واحد الكلمه ديال ايموبيل غادي نزيدوها هنا. دونك ايموبيل وبما ان ايموبيل هذه خاصيه ديال هاد ايموبيل خاصيه نتاع لي سوليد. سو ديبلاسي هي خاصيه ديال لو ليكيد و سو ديبلاسي دون تو لي سونس هي خاصيه ديال لي غاز. ومن هنا
غادي نحاولوا نملؤوا. غادي نمشيو نقراو دابا l'exercice. À l'état solide, les particules sont les unes des autres. Les unes des autres, c'est-à-dire quoi? Sont très proches. Donc هنا غادي نستعملوا. Donc فينا هي très proche هي هذه. Donc هنا غادي تجي très proche. غادي نمشيو l'état liquide. À l'état liquide, les particules sont proches. غاديش نقولوا très proche. هما proche ولكن ماشي كيما الحالة ديال هما proche ولكن ماشي كيما الحالة ديال لو سوليد. إذا كنقولوا sont proches. بالنسبة لي سوليد لي غازو غنقولوا sont éloignés. دونك غادي تجي هنا les particules sont éloignées. دونك احنا ملأنا الفراغ الأول بالنسبة. دونك à l'état solide, les particules sont très proches les unes des autres et pratiquement ils sont quoi? Et pratiquement sont immobiles. إذا هنا غنستعملوا كلمة immobile اللي نساوها ما دخلوهاش هنا. immobile يعني أنهم pratiquement بحال ما كيتحركوش نهائيا. Donc l'état solide est compact. يعني l'état solide أنها متراصة. وشنو آخر؟ et ordonné. دونك غادي نستعملوا هاد الكلمة هادي ولكن بلا اس. ordonné. إذن متراصة ومرتبة. C'est pour cette raison que les solides ont une forme propre. دونك داكشي علاش les solides عندهم forme propre. عندهم شكل خاص. دونك وهكذا غنكونوا سالينا مع l'état solide. غنمشيو نكملوا على l'état liquide. À l'état liquide, les particules sont proches les unes des autres et peuvent, qu'est-ce qu'on va dire? Se déplacer. Donc عندنا هنا كلمة se déplacer. se كيمكن ليهم يتحركوا ولكن واش dans tous les sens لا. دونك الفرق بين le liquide بالنسبة le liquide ils peuvent se déplacer بينما بالنسبة للغاز ils se déplacent dans tous les sens. وبالنسبة للسوليد ils sont immobiles ما كيتحركوش كاع. les unes des autres هذا لو كان داروه طابلو لو كان افضل. les unes par rapport aux autres. l'état liquide est compact. اذا الحالة السائلة هي compact وكذلك est désordonné ولكن غير مرتبة. بالنسبة للحالة الصلبة il est ordonné donc est désordonné. désordonné. C'est pour cette raison que les liquides n'ont pas une forme propre. هادشي علاش لي ليكيد ما عندهمش شكل خاص. علاش؟ لأن داك لو ديزوردر هو السبب. داك عدم الترتيب هو اللي خلى ان لو ليكيد ما عندوش شكل خاص. فاش كتكب الكاس د الماء في كاس اخر كيتقلب داكشي. لي بارتيكول سا غليس. ولكن بالنسبه لو سوليد فاش كيكون كومباكت لا ما كيتبدلوش ما كيبدلوش بلايصهم. لي بارتيكول بالنسبه للسائل كيبدلوا بلايصهم وهذا الشيء اللي خلى منه ما عندوش اون فورم بروبر. دونك à l'état gazeux les particules sont éloignées. عرفنا علاش لان لي بارتيكول بيناتهم بزاف ديال لو فيد. sont éloignées les unes des autres et sont très agitées. très agitées لانهم كيتحركوا بزاف. بالنسبه لليطا سوليد sont immobiles ما كيتحركوش. بالنسبه لليطا ليكيد كيتحركوا بينما بالنسبه لليطا غازو كيتحركوا بزاف et peuvent غادي نكملوا se déplacer. هنايا ما عندناش l'espace. se déplacer dans tous les sens. كيمكن يتحركوا في جميع الاتجاهات. c'est pour cette raison que les gaz sont ولهذا علاش les gaz sont compressibles.
هاد الخصائص ديال النموذج الدقائقي اللي خلات لي غاز سون بريسيبل كومبريسيبل اي اكسبانسيبل. دونك هنا الا مشينا لجوغوتين غنلقاو لا ميم شوز. هاد جوغوتين هي سي لا ميم شوز كو هذا. دونك ولهذا اون باس à la page suivante pour répondre aux questions ديال je m'entraîne. Donc on va répondre aux questions. Le document 1, les documents 1, 2, 3 donnent le modèle particulier d'une substance. يعني عطينا الموديل النموذج الدقائقي نتاع واحد لا ماتيير، ولكن هاد لا ماتيير في 3 زيتا. هادي راه نفس لا ماتيير. مثلا نقدروا نعتبروا الماء مثلا. هنا الماء في 3 ديال الحالات. ما نقدروش نقولوا هادي سي اون ماتيير وهادي سي اون ماتيير. علاش؟ لان عندنا لي بارتيكول سون ايدونتيك. اذا هادي لا ميم سوبستانس. هنايا كتبان بانها سي لا ميم سوبستانس، غير هاد لا سوبستانس هي في هاد لو دوكيمون هذا في هاد لي دوكيمون بثلاثه كتعبر على 3 ديال الحالات فيزيائيه اللي حنا كنعرفوها ولكن بالعين المجرده. ولكن دابا غنحكموا عليها انطلاقا من لو موديل بارتيكولير، سيتادير بالخصائص ديال لو موديل بارتيكولير اللي تعلمناها في الصفحات السابقه. غادي نحكموا ونقولوا شكون اللي كتمثل ليطا ليكيد وليطا سوليد وليطا غازو. دونك لا بروميير كيسيون اسوسيي chacun des documents à un état de matière. دونك دابا غادي نجيو قبل ما نجاوبوا غادي نجيو نديروا الخلاصه ديال داكشي اللي شفنا قبيله. دونك شنو قلنا كاين عندنا 3 ديال لي زيتا: ليكيد سوليد غازو. اذا لي بارتيكول بالنسبه لكل حاله، بالنسبه للحاله سوليد لي بارتيكول سون تري بروش، بالنسبه لليطا ليكيد سون بروش، وبالنسبه لليطا غازو تري زيلواني. اذا نشوفوا هنايا شكون اللي كتطبق فيه هذه الخاصيه هذه. اذا فينا هما كي سون تري بروش. دونك يعني ان هذه سي ليطا سوليد. اذا هذه كتمثل ليطا سوليد لي بروش. دونك هنا كاين واحد التقارب ولكن ماشي بحال هنايا كاين تباعد كبير. دونك وبالتالي هذه هي ليطا ليكيد. هنا كاين عندنا تري زيلواني، كاين بالتباعد بزاف، كاين فراغ. اذا هذه سي ليطا غازو. ها حنا حكمنا عليها من هذه الخاصيه. نزيدو نشوفوا الخاصيه الثانيه. الخاصيه الثانيه شنو كتقول؟ اوردوني بالنسبه لليطا سوليد، ديزوردوني بالنسبه لليطا ليكيد، اجيتي بالنسبه لليطا غازو. دونك اوردوني. لاحظ دونك هنايا كنشوفوا هنا الدقائق مرتبه، يسون اوردوني، مرتبين بواحد الطريقه منظمه جدا. اذا هذه كتمثل لنا ليطا سوليد. هنا كاين واحد لو ديزوردر ولكن ما كاينش اجيتاسيون، ما كاينش حركه. هنا لا، هنا كاين حركه. هنا اجيتي. شنو هي اجيتي؟ اجيتي سيتادير لي بارتيكول سو ديبلاس دون تو لي سونس، كيبداو يضربوا في لي باغوا ديال الريسيبيون، كيضرب هنا وضرب هنا وضرب هنا وضرب هنا. دونك هنا ils sont agités. دونك هاد الخاصيه الثانيه كتزيد تثبت لينا بان هذه سي ليطا سوليد وهذه ليطا ليكيد وهذه ليطا غازو. دونك بقات لينا الخاصيه الثالثه ايموبيل. هنا كنشوفوا ليطا سوليد ils sont immobiles، ما كيتحركوش بلايصهم. هنا ils se déplacent ولكن داك لو ديبلاسمون غير بحال غليساج، كيغليسيو. تلقى هاد الدقيقه هنا شويه كتجي هنا وهذه كتجي هنا، ولكن باش تحرك وتضرب في لو باغوا لا، ما عندهاش ان اسباس. كي ملي غادي دوز مثلا هاد لي بارتيكول باش تضرب في الباغوا ما عندهاش. اذا كتبقى هي كتجليسي، بينما هنا عندها ليسباس لا بارتيكول، ولهذا سو ديبلاس دون تو لي سونس. دونك لي بارتيكول كيتحركوا في جميع الاتجاهات، فين ما لقات الفراغ كتمشي ليه. اذا هذا كيزيد يثبت بان هذه سي ليطا غازو، هذه ليطا سوليد، وهذه ليطا ليكيد. دونك شنو غادي نجاوبوا على السؤال؟ غادي نقولوا لو دوكيمون نيميرو 1 il représente l'état liquide. بالنسبه لو دوكيمون 2 l'état solide. وبالنسبه لو دوكيمون 3 l'état gazeux. دونك جوستيفي chacune des réponses. هادشي اللي غادي نجوستيفيو راه حنا تكلمنا عليه، غادي نعاودو نكتبوه. دونك
بالنسبة لا ريبونس الأولى علاش قلنا l'état liquide هنا؟ car les particules qu'est-ce qu'ils sont proches. Ils ne sont pas éloignés et ils ne sont pas très proches. بين وبين. Donc ils sont proches, peuvent se déplacer. يقدروا يتحركوا. علاش؟ لأن كاين واحد شوية د l'espace. Peuvent se déplacer. Quoi encore? Et ils sont et elles sont désordonnées. وكذلك غير مرتبين. ما مرتبينش كما هو الحال بالنسبة للنموذج ديال الدوكيمون 2. دونك دابا إلا جينا نتكلموا على لو دوكيمون 2 qu'est-ce qu'on va dire? car les particules الدقائق sont très proches متقاربين بزاف. quoi encore? immobile ما يمكن لهمش يتحركوا. لو انهم يتحركوا شنو غادي يوقع؟ غادي يوقع له ديزوردر. الا مشاو تتحركوا غادي يوقع عدم الترتيب وبالتالي غنمشيو للحاله ليكيب. دونك ils sont immobiles يعني ils ne peuvent pas se déplacer et ils sont ordonnés Donc بالنسبة للدوكيمون 3 car les particules sont très éloignées. Et agitées. شنو هي agité؟ يعني كيتحركوا. et se déplace dans tous les sens. حنا ما شفناهمش ولكن هادشي يعني انطلاقا من التعلمات عرفناه. et se déplace dans tous les sens. حنا في هاد الدوكيمون ما شفناش ولكن حنا كنعرفوا dans tout هنايا نسيت tout les sens. فوالا tout ce qui concerne هذا الدرس هذا. دونك هذا الدرس حاولنا نجمعوه في حصة واحدة. La prochaine fois, on va voir les exercices de cette leçon dans les pages 56 et 57.